هلو دير فريندز اوف ثيرد بريباراتوري، اعزائي طلبات الصف الثالث اعدادي، بنحييكم ونرحب بيكم في حلقه جديده من برنامج اللغه الانجليزيه. Today we're going to discuss، هنناقش مع بعض النهارده chapter 3 في our story Black Beauty، من القصه الجميله بتاعتنا Black Beauty by Anna Sewell. اللي هنناقش مع بعض chapter 3 هنتعرف مع بعض على المين بوينتس. chapter 3 فصل طويل شويه، فعايزين نحاول نلحق نغطي different items of it، different points. نبدأ مع بعض chapter 3. يلا. When we returned to Birtwick Park، اللي بيحكي لنا طبعا بلاك بيوتي، بيقول لما رجعنا بيرتويك بارك we heard that John was to have a new helper. جون المساعد بتاع سكواير جوردن. عايز افكركم بس بالاحداث الاخيره اللي كانت في شابتر 2. جون، مين جون ده؟ اللي هو جون مانلي، ده المساعد بتاع سكواير جوردن. جايب مساعد تاني ليه، يعني المساعد اللي هو جون هيلبر جايب حد يساعده تاني. His name was جو جرين. الولد الجديد الصغير ده اسمه جو جرين. And he was 14 years old. عمره 14 سنة. نشوف كده سكواير جوردن بيقول ايه لجون مانلي. Are you sure you don't need someone who's older than this؟ يعني انت مش متأكد ان هينفع معاك الولد ده ولا هو صغير؟ No sir said جون. قال له لا. جو is small، جو صغير but he wants to learn، لكن هو عايز يتعلم. and he's a hard worker، هو مجتهد في شغله. One day something happened that stopped Joe singing for some time. جو كان ولد طول الوقت بيغني، بس حصل حاجة خلته يتوقف عن الغنى. جو هناخد بالنا في السيتويشن ده، في الموقف ده، ان جو lacks experience. جو بينقصه الخبرة because he is a young boy، لأنه ولد صغير. طب في ميستيك، خطأ هو عمله هنا. الخطأ اللي هو عمله ان بلاك بيوتي was on a long journey، كان في رحلة طويلة. he gave him cold water، قدم له مية باردة، so black beauty was tired or was ill. تعال نشوف مع بعض كده. John woke me up one morning when it was still dark. Almost before I could open my eyes he was riding me past the house. طبعا اللي بيتكلم Black Beauty. Ride as fast as you can called Squire Gordon. Squire Gordon بيكلم جون مانلي، بيقول له اركب الحصان واجري بسرعة على قد ما تقدر. Who was standing by the door with a lantern in his hand. كلمة lantern معناها مصباح أو الفانوس، يعني كان ماسك مصباح أو فانوس في إيده. Take this note to Dr. White. خد الرسالة دي لدكتور وايت. My wife is very ill. زوجتي مريضة جدا. When you find the doctor, Black Beauty can rest at the inn. We arrived at Dr. White's house. طبعا اللي بيحكي بلاك بيوتي بيقول وصلنا بيت دكتور وايت. John knocked loudly on the doctor's door. Mrs. Gordon is very ill. جون مانلي بيقول للدكتور Mrs. Gordon is very ill، مريضة جدا. You must come now، لازم تيجي دلوقتي. said John passing the doctor the note. واداله الرسالة بتاعت سكواير جوردن. I will come at once، أنا هاجي حالا but I have a problem، عندي مشكلة. My son has taken my horse، ابني أخذ الحصان and I don't have another. Can I ride yours؟ ممكن أنا أركب بقى الحصان بتاعك because he doesn't have a horse، ما عندوش حصان في الوقت ده. He's very hot but because he has run all the way here, but I think it is the only way to save Mrs. Gordon. بس دي الطريقة الوحيدة لإنقاذ Mrs. Gordon. I will stay here and you can ride Black Beauty. ناخد بالنا مع بعض كده إن بلاك بيوتي خد الرحلة كلها بسرعة لحد بيت دكتور وايت. جون مانلي رود بلاك بيوتي as fast as he could، ركب كان بيجري بالحصان اللي هو بلاك بيوتي لحد ما وصل لبيت دكتور وايت. بلاك بيوتي هيضطر يرجع المسافة كلها تاني بسرعة. he was hot، كان حران and tired وتعبان، بس رجع المسافة كلها برضه بسرعة تاني because Mrs. Gordon was very ill. في خطأ بقى هيخطئه هنا جو جرين، ان the horse was tired and hot، كان حران وتعبان and he offered him، قدم له cold water، مية باردة. so Black Beauty became ill، مرض أو بقى مريض.
I had almost no energy when we finally arrived at Birtwick Park. The doctor ran into the house. الدكتور دخل البيت بسرعة. And young Jew took me inside. All my hair was wet. شعري كان مبلول. طبعا الحصان بلاك بيوتي اللي بيحكي. And I felt so hot. Poor Jew was young and he didn't know what to do. طبعا جو صغير مش عارف يتصرف في الموقف ده. A horse who's just run a long way needs to stay warm and drink warm water. يعني الحصان اللي جري مسافة كبيرة كده المفروض يفضل دافي ويشرب مية دافية. You didn't do this. ما عملش كده. He didn't put a warm blanket on me because I was hot. And then he gave me cold water. يعني قدم لي مية باردة to drink. Before he went away and left me alone in the stable. I began to feel very cold. All my body ached. يعني الحصان بيقول ان جسمي كله كان بيؤلمني. I lay down and tried to sleep. When I woke up, John was at my side. جون بقى المساعد اللي هو الأكبر كان موجود جنب مني. It was difficult for me to breathe. يعني كنتش عارف أتنفس. He covered me with blankets. غطاني بالبطاطين and gave me some hot water. He then stayed with me night and day. قعد معايا يوم وليلة. Squire Gordon also came to see me. Poor Black Beauty, you saved my wife's life. سكواير جوردن بيكلم بلاك بيوتي بيقول له انت انقذت حياة زوجتي. And now you are ill as she was. وانت الوقت اللي بقيت مريض. Although I was ill, I was happy to hear that she was well again. I became well again in a few days. يعني انا اتحسنت. But I knew that John was angry with you. جون كان غضبان من المساعد اللي معاه اللي هو جو جرين. A few weeks later, Joe took me out to take a message to a neighbor. جو خدني أودي رسالة لحد من الجيران. On the way home, he passed the carriage that was full of heavy metal bars. واحنا راجعين عدينا على عربية فيها قضبان معدن، قضبان تقيلة جدا. It was taking them to a nearby factory. The wheels of the carriage couldn't move because the carriage was so heavy and there was thick mud on the road. الخيول مش عارفة تشد العربية because there were heavy metal bars. عليها قضبان حديد تقيلة. And there was mud on the ground. في طين على الأرض. Two horses were trying to pull the carriage. But they couldn't. The driver was hitting them hard. السائق كان بيضربهم بشدة with a whip بكرباج. شوفوا تصرف جو جرين الولد الصغير لما شاف راجل بيضرب الخيول بتاعته. شوفوا قال له ايه كده. Stop please. The wheels will not move in this mud. جو جرين بيقول له العجل مش هيتحرك في الطين ده. Be quiet said the driver. السواق التاني بتاع العربية قال له اسكت انت يعني او رودلي يعني بوقاحة رد على جو بطريقة وحشة. I can help you take some of the metal from the carriage. بيقول له جو جرين بيقول له أنا ممكن أساعدك تشيل بعض القضبان من العربية. Then it will move. ساعتها هتتحرك. said جو. Go away. يعني اغرب عن وجهي امشي انت. said the driver. I know what I'm doing. أنا عارف أنا بعمل إيه بالظبط. He continued to hit the horse. فضل يضرب في الخيول برضو. Joe quickly rode me to the factory. يعني راح بيه على المصنع and found the manager. قابل المدير. Joe told him what the man was doing. جو حكى للمدير اللي الراجل ده بيعمل. Thank you Joe said the manager. I will deal with the man. أنا هتعامل مع الراجل ده. Will you tell the police what you saw? ممكن تشهد أو تقول للبوليس اللي أنت شفته ده؟ Yes I will said Joe. يبقى الموقف ده يا ولاد بيدل على ايه؟ يعني مثلا يقول لي what does this show about Joe Green؟ الموقف ده بيدل على ايه بالنسبه لجو جرين؟ It shows us that Joe Green ده بيبين لنا ان جو جرين is a kind boy. ان ده ولد طيب. He felt sorry for the horses. هو صعبت عليه الخيول which the man was hitting. اللي الراجل كان بيضربها with a whip.
We heard later Black Beauty بيقول احنا سمعنا بعدين that the police asked you about what he had seen. You explained very well, and when the police saw the poor horses they sent the driver to prison. الراجل دخل السجن for 2 or 3 months. شهرين أو 3 شهور. Mrs. Gordon became ill again. Mrs. Gordon عيد تاني أصبحت مريضة مرة تانية. In the years that followed, the doctor said that she should live in a warmer climate. يعني الدكتور قال إنها المفروض تعيش في جو دافي عن كده. We heard that Squire and Mrs. Gordon were going to leave England. سمعنا إن سكواير جوردون وزوجته هيسيبوا إنجلترا. Everybody was very sad. All Squire Gordon's horses were sold to new owners. خدوا بالكم هنبدأ بقى ستيج مرحلة جديدة في حياة بلاك بيوتي. ان سكواير جوردون and his wife had to leave England. اضطروا يسيبوا انجلترا because doctors advised her نصحوها to move to a warmer place انها تتنقل مكان اكثر دفئا. she's very ill لانها مريضة جدا. هيبدأ بقى مرحلة جديدة. Ginger and I were the last horse to leave Birtwick Park. بلاك بيوتي بيقول انا وجينجر اخر ناس نخرج من بيرتويك بارك. And one morning we took Squire Gordon and his wife to the railway station. وصلنا سكواير جوردون وزوجته لمحطة القطر. We never saw them again. وما شفناهمش تاني. Ginger and I found out that we were going to live at Earlshall Park. على فكرة إيرل ده لقب إنجليزي. إيرلشال بارك ده المكان اللي هم هيروحوا يعيشوا فيه، أو هم ادعوا لراجل اسمه إيرل سمايث. المكان بتاعه اسمه إيرلشال بارك. The home of a rich earl called Smythe. John took us there the next day and told the new helper. قال للمساعد الجديد a man called York. يبقى المساعد الجديد اللي هو بقى موجود دلوقتي في المكان اللي اتنقل فيه بلاك بيوتي اللي هو ايرلشال بارك، المساعد ده اسمه يورك. That we were the best horses. جون قال ليورك ان دول افضل خيول عندي. They could have. Then John left to جون مشي آخر. I felt very sad to see him go. I didn't realize that my new home with Earl and Lady Smythe would bring new difficulties for Ginger and me. ما كنتش اعرف ان الحياه في الايرلشال بارك هتجيب لي مشاكل مع انا وجينجر. تعال نشوف بقى الاسئله. كويس، احنا عارفين طبعا ان في نوعين من الاسئله بالنسبه للستوري. النوع الاول اللي هو انسر ذا فولوينج، والنوع الثاني اللي هو الماتشنج التوصيل. Who is جو جرين؟ مين هو جو جرين؟ طبعا فاكرين جو جرين؟ احنا قلنا ده ذا نيو هيلبر، المساعد الجديد. He is John's new helper. ده المساعد الجديد بتاع جون. What did John say about you؟ جون قال ايه عن جو جرين؟ قال عنه ايه؟ He said that he was small. قال انه هو صغير but he wanted to learn. لكنه عايز يتعلم and was a hard worker. وراجل مجتهد في شغله. What was the similar thing between John and Joe؟ دي نقطة مهمة أوي عايز أناقشها معاكم. إيه الشبه بين جون مانلي وجو جرين؟ جون مانلي ده الهيلبر المساعد بتاع سكواير جوردون، وجو جرين المساعد بتاع جون مانلي. إيه وجه الشبه بينهم؟ They both started work. الاتنين بدأوا العمل at the same age، في نفس السن. لما سكواير جوردون اعترض على ان جو جرين سمول بوي، ولد صغير او يانج بوي، جون قال له انا بدأت الشغل عندك في نفس السن ده تقريبا. and Joe is a hard working boy، ولد مجتهد في شغله. They both started work at 14. الاتنين بدأوا العمل في نفس السن، في سن 14 سنة. Why did Gordon look after John؟ ليه جوردون كان بيرعى جون؟ Because he had no family. لأن جون مانلي ما كانش عنده أسرة.
What did Joe learn in the following weeks؟ في الأسابيع التالية جو جرين اتعلم إيه؟ He learned to sweep the floor, bring food, and wash the carriages. How did we know that Joe was a happy boy؟ ايه اللي عرفنا ان جو، وده سؤال من اسئله الكريتيكال ثينكينج التفكير النقدي، لازم ناخد بالنا من الاسئله دي، بتبقاش الاجابه موجوده في الباسج بالنص يعني او في التكست، بس ممكن تسالني what do you think، اسئله دايما بتبقى what do you think، who do you think، where do you think، دايما بيسالني about my point of view، عن وجهه نظري، زي السؤال ده how did we know، احنا ايه اللي عرفنا ان جو was a happy boy؟ تعالوا نشوف مع بعض الاجابه. He was always singing، كان دايما بيغني. What happened that stopped Joe from singing؟ ايه الحاجة اللي حصلت اللي منعت جو من انه يغني؟ Mrs. Gordon became ill and he didn't look after Beauty well. ان سببين، اولا ان ميسيس جوردن بقت مريضة، وكمان ان بلاك بيوتي معرفش يتصرف مع بلاك بيوتي بالطريقه كويسه and بلاك بيوتي became ill too، وبلاك بيوتي بقى مريض اخر. In John's opinion, what was the only way to save Mrs. Gordon؟ طبقا لرأي جون مانلي، ايه الطريقه الوحيده لإنقاذ ميسيس جوردن؟ The doctor could ride Black Beauty although he was tired. ان الدكتور هو اللي يرجع بالحصان بلاك بيوتي بالرغم ان بلاك بيوتي كان تعبان. What do you think Beauty felt on the journey back؟ برضه بيسألك هنا سؤال critical thinking، انت رأيك في رحلة العودة بلاك بيوتي كان بيشعر بيه، كان عامل ايه؟ اكيد طبعا كان تعبان. I think he felt too tired and had no energy، ما بقاش عنده طاقة. How did you lack experience؟ بيسألني هنا ازاي جو كان بتنقصه الخبرة. lack بمعنى ينقصه، ازاي ما عندوش خبرة. انه ولد صغير، he's a young boy، he's only 14، عنده 14 سنة بس. he didn't know what a horse needed، ما كانش عارف ازاي الحصان بيحتاج ايه after running، بعد الجري، برضه because he's still a young boy، هو لسه ولد صغير. Why is it a must to stay and watch horse after running؟ برضه critical thinking. أنا بحب أسئلة الكريتيكال ثينكينج لأن إحنا بنحاول إن إحنا ما نعتمدش على الحفظ، لا try to think، try to give your own points of view، try to give your own opinion and so on. هنا بيسألني about my opinion، عن رأيي. why is it a must؟ ليه ضرورة أو مهم to stay and watch a horse after running؟ ليه ان انت تقعد تراقب او تاخد بالك من الحصان بعد ما يكون جري مسافه طويله؟ دي شيء مهم ليه. تعال نشوف مع بعض. because it's dangerous time for horse، لان بعد الجري ده بيبقى وقت خطير بالنسبه للحصان. What should Joe have done؟ كان جو جرين كان المفروض يعمل ايه بعد الحصان بلاك بيوتي ما جري المسافه دي كلها؟ كان المفروض جو يتعامل معاه ازاي؟ He should have put warm blanket on Black Beauty and shouldn't have left him alone. كان المفروض يغطيه ب warm blanket، بطانيه دافيه، and shouldn't leave him alone، وما يسيبوش لوحده. Why was Gordon؟ تعال نشوف السؤال ده. grateful to Black Beauty. الأول grateful، what is the meaning of grateful؟ grateful معناها ممنون أو شاكر. ليه هو أو شايل الجميل يعني لبلاك بيوتي. because he saved his wife. يعتبر بلاك بيوتي هو اللي أنقذ زوجته. because he saved his wife. What did you offer the driver؟ جو عرض على السائق ايه؟ سائق. طب فاكرين الدرايفر ده مين؟ مهم قوي، يا ريت نكتب الاسئله دي كلها ونكتب الاجابات بتاعتها. هنا بنتكلم عن درايفر السواق whose carriage was carrying heavy metal boards، اللي العربيه بتاعته كانت شايله قضبان معدنيه تقيله. What did you offer him؟ جو عرض عليه ايه؟ because Joe was kind boy، كان a kind boy، ولد طيب. he felt sorry for the horse. He offered
to help him، عرض ان هو يساعده to take some of these metal bars، ان هو يشيلوا جزء من القضبان الحديد دي. He offered to take some of the metal bars but the man refused، لكن الراجل رفض. What changes that happened to Joe that made Beauty happy؟ ايه التغييرات اللي طرأت على جو وخلت بلاك بيوتي سعيد؟ He learned from his mistakes، انه بدأ يتعلم من اخطائه and became a good worker، بقى عامل كويس، بقى he knew how to deal with many things، بقى يعرف يتعامل مع حاجات كتير. he knew how to sweep the stubble and so on. What happened to Mrs. Gordon in the following years؟ ايه اللي حصل لمسز جوردن في السنين اللي بعد كده؟ She became ill again، يعني بقت مريضة مرة تانية. and the doctor said she needed a warmer climate، الدكتور قال انها المفروض تتنقل تعيش في مكان دافي او ادفأ. Who was Black Beauty third owner؟ مين المالك الثالث بتاع بلاك بيوتي؟ المالك الثالث بتاع بلاك بيوتي The third owner was Earl Smythe، المالك الثالث كان ايرل سمايث. طب عايز افكركم كده بالناس اللي كان موجوده عندهم بلاك بيوتي او الملاك بتاع بلاك بيوتي. كان عندنا الاول فارمر جراي، بعد منه سكواير جوردن، وكمان عندنا ايرل سمايث الثالث، ايرل سمايث اللي هو هنبدا بقى ان شاء الله من شابتر 4 نعرف حياه بلاك بيوتي مع ايرل سمايث هتبقى عامله ايه اند يورك. سؤال الماتشنج بقى النوع الثاني عشان نبقى غطينا الاسئله بتاعت الستوري كلها. match the following. Joe was too small. Joe practiced on. Although Black Beauty was tired، بالرغم ان بلاك بيوتي كان تعبان. Gordon sent a note for، بعت نوت على فكره بمعنى مسج، رساله يعني. تعال نشوف كولوم بي. The doctor he took Dr. White to Gordon's. Black Beauty Mary Legs to brush Beauty and Ginger. نفكر مع بعض كده. لاحظوا ان شابتر 3 فيه احداث كتيره واتكلمنا عنها ناقشناها كلها. اتعرفنا على الولد الجديد اللي هو جو جرين، ذا يونج بوي who is 14 years old، الولد اللي عمره 14 سنه. we know how he developed، عرفنا كمان الولد ازاي اتطور and he learned from his mistakes، اتعلم من الاخطاء بتاعه and became a good worker. اتعرفنا فيها كمان على how did Mrs. Gordon become ill again، ازاي بقت مريضة مرة تانية and the doctors advised her to move to a warmer place. فيها احداث كتير قوي متشابكة، فلازم ابقى عارف دور كل شخصية. ناخد بالنا ان سؤال الماتشنج بالذات بيعتمد على الشخصيات، يعني يجيب لي الشخصية وابقى عارف هي عملت ايه، الشخصية دي عملت ايه بالظبط في القصة الاحداث. يعني جو was too small to brush Beauty and Ginger. Joe practiced on Mary Legs. Although Black Beauty was tired, he took Dr. White to Gordon's. Gordon sent a note for the doctor. دي كانت احداث شابتر 3 today. We enjoyed being with you. استمتعت بوجودي معاكم النهارده. ناقشنا مع بعض شابتر 3 في our story Black Beauty. Dear friends, thank you for watching and see you next time.